مرحبا. الطعام، الطعام كيتحل بالركابي. بنادم اللي ما كيقرش فيه الطعام ما عمر مو ما يكون بنادم. الياس المالكي خويا حبيبي نموت عليك، انا راه ما غنسبك ما غنعايرك، ما نقولش وراه كنا كنحترموك، انا راه كان باقي الان كنحترمك، باقي الان كنحترمك وغنهضر معاك زوين، غنحترمك وغنهضر معاك زوين، لانك انت الهضرة تهضر عليا انا راه انا نقدر نحيدك في دقيقة، انا راه ماشي اي واحد، انا راه عادل الميلودي، فهمني؟ انا راه بوحدي. انت الا عندك مع streamer، انا عندي مع ال streamer، ما عنديش مع ال streamer، فاش فهمت القضية؟ باش نجيك من الاخر، انا راه ما عنديش مع البساله، البساله كتبسل واحد اخر. الناس كيجيو كيصيفطوك السيد عاد يديكلاريو بك لانك انت باسل، فهمتيني؟ انت بينك وبين تهضر على جيتي على القادوس، على القادوس انت اللي عيطتي ليه، جبتيه عندك، بقيتي كتعيق عليه قدام عباد الله، شري ليه موطور. علاش ما شريتيش ليه هذا الموطور؟ عطيتيه 1,200,000، قال لي راك عطيتيه 1,200,000. هادشي كان 1,200,000، انت كتصورتي على ظهره مدوبله عليه ب 300,000 ريال زايدة عليها. اذا خويا من انا نمشيو، انا ماشي شغل شي على القادوس. نهار الثلاث غنشري ليه انا triporteur، انا غنشري ليه triporteur على نهار الثلاث. انا كنقول الكلمة، انا كندير ما كنهضرش وما عنديش، فهمتي؟ انا الفيديو نمشي نعيق باش نبقى نتخلص وندير، ما كنتخلصش انا، ما كنتسنى حتى شي واحد يخلصني، وندبر على راسي معزز مكرم، فهمتيني؟ راه هذا هو ال vrai من الاخر. اذا غنقول لك واحد الكلمة، انا راه ما غنسبك ما غنعايرك ما غنديكلاري بك ما حتى شي حاجة. المهم نقول لك هذاك السلام عليكم، الله يحفظك، فهمتيني؟ ما غندير معاك حتى شي حاجة ديال هادشي هذا. انا نهضر معاك هضره ديال الرجال، دابا كنهضر معاك هضره ديال الرجال، يعني من مور هذا الفيديو غنسمع شي حاجة واحدة اخرى السي الياس غندمك، والله حتى نعجب بك، غنحولك من السطح ديال داركم للسطح ديال الفضاء. راه عادل الميلودي، راه ماشي واحد اخر، راه تقدر دير معاهم كاملين شي حاجة، ولكن انا راه بوحدي، انا راه التبهديل بالكرامه، وعادي الا حطيت عليك راه غنعذبك، راه هذا هو الواقع، راه غنعذبك وغنوصلك شي حوايج غنخليك تقولهم وغنصيفطك معزز مكرم، ولا الطريقة تصيفطتي راه والله لا خرجتي من الاخر. ما عرفتش تخلص باش تبقى تزرع الدلاح وتزرع البطيخ وتزرع داك الشيء باش تبقى تمشي تخدم في الجرده. هذاك انا راه ما عنديش مع الجرده، انا راه عندي داك الشيء نيشان. هذا هو الواقع. انت انسان باغي كتحدى الحكومة، كتحدى الملك، كتحدى الدولة. انت جبتي بيكي، جبتي بيكي باش عيق على عباد الله، جبتي بيكي طلع معاك للسطح، بيكي تا بيكي، راه بيكي كتلاقى مع برشلونة، راه كانت قهوة ناوية في الشيشة ديال داركم. انا نهضروا نيشان، بيكي كاع ما جيتش اللي عندك انت شي حاجة. انا راه بالنسبة لي انا شوف، انا عندي اللي شي حاجة هو القجاع الله يعمرها دار، وعندي المنتخب المغربي هو اللي شي حاجة. اما داك بيكي وما نعرف والله اعلم ولا ميسي ولا ما كيهموني داكشي كامل. يقدر يهمك انت لانك انت هصلاص، كتدبر على راسك بالتهصليص وسعاي، انت اكبر سعاي.